السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم خاوتنا عند كايا Meubles. كما العادة بدون إطالة، كايا Meubles عاودت جبت لكم صالون أمير. صالون أمير غني عن التعريف. الحمد لله صالون أمير هذا داير ال buzz، عندنا واحد 2 ans حنا نخدموا منه. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. ال finition كما راكم تشوفوا قدامكم، les couleurs كامل disponibles. اليوم حبيت ندير لكم فيديو spécialement لهذا الصالون امير parce que عنده بزاف ما درتش فيديو عليه، وعندنا واحد الاخ من الحراش حب يشوفه قدامه. eh ben هذا هو الصالون، ان شاء الله يعجبك الصالون هذا للاخ. على كل حال مبيوع هذا الصالون. للطلبات تاعكم يرجى الاتصال على الارقام تاعنا موضحة في اسفل الفيديو، ونخليكم مع المتابعة. الصالون هذا ما شاء الله، la qualité تاعو super qualité كيما عودتكم كايا Meubles. Les couleurs كيما قلت لكم دائما disponibles، وعدد المقاعد 8 مقاعد او 8 اماكن، معناتها 8 places. الطابله ثاني كي عاودت دخلت، الطابله دخلت تاع scandinave، هاي كاينه الطابله هذيك رخيصة. الطابله هذه دير 42 بست كراسة. الالوان هذه هي اللي متوفرة في الطابله. وكاين la table ثاني حاجة شابه qualité، راهي هنايا دي 65، هذه هي ال socle تاعها كامل hêtre، و les chaises كيما راكم تشوفوا capitonnées. تحبوا ال simple كاين في ال simple. Les pieds disponibles في ال blanc ولا في ال marron ولا في ال noir، même la table كيف كيف. Les pieds disponibles، plateau كيف كيف disponible. بلاطو فيه بزاف les couleurs. ثاني عاود دخلنا الصالون magique. ال magique هذايا تحفة ما شاء الله ولا قوة الا بالله. راهو promotion خاوتنا، promotion spécialement العيد الاضحى المبارك كما عودتكم كايا Meubles في الاعياد الدينية دائما ندير لكم les promotions شابين. راهو ب 7 places 13 مليون و700، 13 مليون و700 بعد ما كان 16 مليون و500. عندنا table basse ثانيك في ال hêtre، حاجة شابه vraiment شابه بزاف. عندنا pouf cadeau هديه معاه، اللي حاب يدي deux poufs في الموديل هذايا، ولا يدي بوف هذايا الكبير complet، معناتها banquette هذه فيها 90 على 40، 90 على 40. كاين الصالون هذايا ثاني راهو promotion شابه بزاف خاوتي، profitez l'occasion ويدي 10 ملايين و500. هذه promotion spécialement عيد الاضحى المبارك، عيد الاضحى المبارك promotion شابه بزاف، profitez خاوتنا. راهو يدير 10 ملايين و500. احفظوا les prix، احفظوا les prix parce que انا ننسى les prix automatiquement. نتوما كي تعيطوا لي راكو قولوا لي code promotion تاع عيد الاضحى، عيد الاضحى المبارك. راهو 10 ملايين و500 فيه 6 بلايص خاوتنا. كاين صالون هذايا ثاني راهو promotion خاوتنا، profitez في ال hêtre D30 l'éponge D30، ماشي D25 ولا D20، D30. او يدير 9 ملايين و500 خاوتنا، 9 ملايين و500. Promotion تاع عيد الاضحى. الكود احفظوه مليح، code promotion عيد الاضحى هكذا خاوتنا. اللي يعيط لي يقول لي code promotion تاع عيد الاضحى راهو 9 ملايين و500. نعاود ونكرر راهو 9 ملايين و500، finition qualité garantie 5 ans. مرحبا بالجميع. عندنا ال Magnum الغني عن التعريف ثانيك في اللون هذايا، في اللون الازرق السماوي، كان يدير 16 مليون و500. Profitez l'occasion، surtout اللي حيتزوجوا السنة ولا حيبدلوا الصالون تاعهم ي profiter l'occasion. راهو 13 مليون و800 خاوتنا، 13 مليون و800. نعاود 13 مليون و800. هذه l'affaire غير العيد الاضحى. كايا Meubles كيما تعودكم رمضان، عيد الكبير، عيد صغير، دائما نديرو promotion شابه و qualité super qualité. ما كان لا تقسمنا على la qualité، راكو والفتونا وعرفتونا وتعرفوا الخدمة تاع كايا Meubles كيفاش دايرة، متقونه ماشي مدغوله، وسومه vraiment شابه باش حتصيبوها في حتى بلاص. عندنا ال Magnum في L، المحبين L واللي عندهم الذيق. عندنا ال Magnum هذايا بزاف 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 شباب وبزاف solide، والسومه نتاعو راح تكون 9 ملايين و800، 9 ملايين و800 بعد ما كان 14 مليون و500. ال couleur المتوفرة هذه فقط. عندنا صالون فالونسيا راهو بسومه ثاني شابه بزاف هبال خاوتي، 13 مليون و800. اللي ينجم يرفدو مرحبا بها، وهنا قدامه ويجي ويسيي يرفدو. السوكلا كامل hêtre، les pieds hêtre، la carcasse bois rouge D30، l'éponge D30، القماش تاعو anti-tache وفيه ال reflet هذايا. ال reflet هذايا كي يكون قدامك راك تشوف واحد ال brillant spécial، قماش vraiment شباب. هذا يعيطوا له ال cloud، هذا القماش حاجة vraiment شابه شابه بزاف. خاوتنا profitez l'occasion هذو اليامات المباركة تاع عيد الاضحى، سومه في متناول الجميع. عندنا الصالون هذا كابيلا، كابيلا هذا الصالون راهو بسومه ثاني vraiment شابه، 11 مليون خاوتنا، 11 مليون six places. السوكلا hêtre، les pieds hêtre، la carcasse bois rouge بال ressort D30، حاجة vraiment luxe. واش بقى لنا؟ عندنا الصالون هذايا ثانيك الغني عن التعريف، صالون غوتشي، او السومه نتاعو ثانيك او يدير 15 مليون و500. هذا يعيط لنا مولاتو، هذا نتباع على كل حال، نتباع قبل ال promotion، mais انا داير promotion هذه تاع عيد الاضحى المبارك، مرحبا بالجميع. وانا نستنى في الاتصال تاعكم خاوتنا. les commentaires، les commentaires، les commentaires، ما تنساوش les commentaires. اللي عيط لنا لازم نصيبوهم. commentez خاوتنا، les commentaires و les j'aime، ديرونا les j'aime و partagez لنا الفيديو هذايا باش يوصل لاكبر عدد ممكن. اللي ما شراش ولا يقدر ي partager لصحابه ولا حبابة ولا اي واحد راح يتزوج ولا يعرفوا بالمنتج تاعنا. الله يسامحونا خوتنا اللي ضيق الوقت، راح ندير فيديو هذا خفيف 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 ظريف. وعندنا الصالون هذايا ثانيك ماغنوم، يجي مفتوح هنايا، يجي مفتوح D30 ثانيك بال ressort، حاجة vraiment شابه، 9 ملايين و800 كيف كيف، السومه نتاعو 9 ملايين و800. الصالون هذا نسيتو هذا دائما ننساه في les vidéos، ما نديروش دائما ننساه في les vidéos. صالون vraiment شباب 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 و classe، la qualité تاعو كيف كيف كيما الاخرين، قماش باولو anti-tache D30 ال ressort، خدمة vraiment شابه. السومه نتاعو او يدير 15 مليون خاوتنا، profitez 15 مليون six places، فيه كامل les couleurs ومرحبا بالجميع. واش نسينا خاوتنا؟ اللي نسيناها نعاودوها المرة الجاية في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش الاتصال على 05 61 70 89 62 او 06 74 85 24 24. على كل حال الارقام حتصيبوها موضحة في الاسفل في صندوق الوصف او في العنوان، ولا ارسلوا رسالة على الفايبر ولا الواتساب ولا الايمو او الصفحات تاعنا، الفيسبوك كايا مابل بليده او الانستغرام كايا مابل officiel ولا كايا مابل بليده. اللي حاب يشوف الاسعار ويتاكد من الاسعار يدخل الموقع نتاعنا، الموقع نتاعنا واسمه www.kayameuble.com. ومرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.